السلام عليكم المشاهدين، اش اخباركم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير بصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غنديروا واحد العصير ديال السويهله طبيعي. عندنا نص ديال السويهله، واحد 5 تمرات، وعندنا واحد البنانه، واحد منعش ديال الخوخ. بسم الله. نقطعوا هاد 5 تمرات مغسولين ونقيو ليهم داك العظم ديالهم نحيدوه. نقطعوهم بحال هكا رقاق باش يدوزوا لينا مزيان في الخلاط. وغنديروا هاد البنانه حتى هي نقيوها نقطعوها بحال هكا. وغنقطعوا هاد النص ديال السويهله. هاد السويهله راه عندي كبيرة، درتين النص ديالها. الا كانت سويهله صغيرة ديروها كاملة. دابا هاد السويهله تبارك الله راه كبيرة، راه النص راه كافي. غادي نقطعوه بحال هكا. غادي نطحنوه بلا سكر، كيكون طبيعي هذا. والحلاوة على حسب الذوق، اللي كيبغي الحلاوة زايدة يدير شي 2 المعالق ديال السكر سنيده. انايا كنديرو بلا سكر، راه كلشي حلو، التمر حلو، السويهله حلوة، العصير حلو. زعما اللي كيبغي الحلاوة ناقصه هذاك هو الجهد، واللي كيبغي الحلاوة زايدة يزيد السكر. الحلاوة على حسب الذوق ديال كل واحد. هكا دابا غادي نديرو واحد الكاس ديال الماء كبير باش غنطحنوا هاد العصير. كاس ديال الماء كبير بحال هكا عامر من الروبيني. وغنزيدو واحد كاس لاروب، يعني كتعطينا بحال ليترو وربع ديال العصير. دابا غادي نطحنو وغادي نشوفو القياس ديالو. غنطحنوه مزيان حتى يطحن لينا داك التمر مع السويهله، حيت تيكون معلق شي شوية. دابا غادي نخويو هاد منعش ديال الخوخ، غنخويوه هو الاخر. وغنديرو واحد الدورة خفيفة باش يتخلط لينا مع السويهله. صافي. وغادي نحيدو، غنحبسوه. دابا ها هو كيفاش جا خاطر، كيجي ملبي غزال بنين. تيجي هاد العصير ديال السويهله. نغيروا شوية العصيرات ديال الليمون، ديال البنان، ديال الفريز، بالصحة والراحة.